وكنخدمو هاد الرشمه كدار فيها في الاول السلسله، من بعد كتخدم ديميل يعني نص غرزه، جوج صفوفه نص غرزه في نص غرزه، من بعد كنخدمو 3 في السلسله، 3 ديال نص غرزه، من بعد دومي بريد، من بعد 3 نتاع بريد، من بعد جوج ديال دومي بريد، من بعد 3 السلسله وكنعاودو. اذا هذه الرشمه اللي غادي ندير اليوم. اذا تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. هي اللي بغات ترسم تصورها باش تشوفوا التركوك غيطلع ان شاء الله. هنا انا درت السلسله ديالي ديال التركو، هنا غادي ندير، انا درت فيه 130، نبقى نزيد وحده ديال السلسله باش ما نحتاجش نخدم غير نص غرزه، نمشي جوج صفوف به هكذا حتى الاخر ونعاود نرجع به هكذا، كنمشي بين نص غرزه كامل حتى الاخر ونرجع ونطلقهم بعد ما نكمل جوج صفوف. دونك غنكمل هاد الصف هذا ونزيد عليه صف واحد اخر ونطلقها من بعد باش نبداو الزباقه ديالنا. اذا ها هي السطر ديالنا كنكملوه دابا. اذا حنا كملناه، غنجيو في الاخر ديالو نديرو عين بلون اخر، نديرو عين بلون اخر، اذا هكا وكنقلبو الخدمه ديالتنا هنا. غنديرو نفس الخدمه، نديرو 3 ديال نص غرزه، من بعد غنديرو دومي بريد، كندورو علينا الخط هكا، ناخدو وحده كنجبدو كلشي، كنديرو فيها جوج، نديرو الثانيه دومي بريد، الثالثه كناخدو بريد كامل، اذا كندورو هكا، الرابعه بريد كامل، ناخدو فيهم 3 ديال البريد، من بعد كنديرو جوج دومي بريد، من بعد ناخدو جوج دومي بريد، درنا الاولى ها الثانيه كتجي هكذا، هنا جوج دومي بريد، جوج دومي بريد، 3 بريد وجوج دومي بريد، من بعد غنختموها بنص غرزه، غنديرو 3 ديال العيون، إذن 3 د العيون نص غرزه،
من بعد كنعاودو نفس هذه، كنديرو جوج دومي بريد، 3 بريد وجوج دومي بريد و3 ديال السنسله. حتى نحيو شويه صافي. درناها حنا، غنديرو دابا دومي بريد جوج، من بعد بريد 3، ثالثة، من بعد دومي بريد جوج، ومن بعد نديرو سلسلة، نديرو بليتو نص غرزة، 3 منها، كتجينا هكذا، وغنكملو الصف هكذا تنكملوه، ونعاودو نفس هاد الصف هذا، دونك ملي نكملو هاد الصف نعاود معكم الصف، نبدا معكم الصف الاخر. اذا ها هو الصف كملناه، جاتني هنايا 3 ديال البريد، غنقلب الخدمه وغندير سلسله وحده، وهادو اللي فيهم 3 بريد غندير كي بحالها 3 بريد، ندير جوج سلسله باش تجيني بريد طويله، كل وحده غندير فوق منها اختها، متحركش حبيبي، ثالثه. إذا هنا 3 بريد، درنا فوق منهم 3 ديال البريد، هنا دومي بريد غندير فيهم دومي بريد، هنا دومي بريد، وهنايا دومي بريد، هاد جوج فيهم دومي بريد، وهادو السلسلة، ومن بعد السلسلة فيها 3 غنديرو 3 ماشي سلسلة بلوتو، يعني نص غرزة، وحدة جوج 3، كتجيني هكا معاودة باش كتجاوبها، وهنا غنكملو، هنا عندنا دومي بريد في دومي بريد، وهنايا 3 بريد، نفس الشيء كنعاودوه. وهنا غنديرو 3 بريد، بريد، كل بريد ندير فوق منها، كل حاجة كتجي فوق منها ديالها النيت، نفس الشيء كيتخدم. من بعد هادو جوج دومي بريد، داكشي اللي غنديرو حتى حنا، دومي بريد، ومن بعد هنا نص غرزة، 3 باش كتجينا عريضة. نسالي بهذا اللون هذا، ومن بعد ندير لون اخر نفس الخدمة، تنسالي الصف ديالي. دونك هنا غنخدمو 1 2 3 عندنا، دونك في هاد الثانية غنديرو واحد العين طويلة غتجينا هنايا في الخط الليموني، كنطلعو ها هي، نكملو هادي دابا الثانية، هادي الثالثة،
هما 3 كملنا، وغادي نمشيو هكذاك في كلشي نص غرزة، جميع هادشي اللي خدمنا العيون قبل نص غرزة. الخيط راه كيتدفن معانا هذا، حتى نكملو الصف. هي دائما دوك 3 اللي فيهم نص غرزة كناخدو الوسطانية وكنطولو فيها العين. دابا هادي دومي بريد، هي الثانية ديالها. هنا دابا سلسلة واحدة جوج ثلاثة، هنا نص غرزة واحدة جوج ثلاثة. إذا نخدمو هاد الأولانية ها هي، والثانية غنجيبوها هنا ونفاس معاها ونطلعو الخيط ديالنا. بحال هكذا. الثالثة ها هي. إذا دائما وحدة جوج ثلاثة، الوسطانية هي اللي كنديرو فيها الخط، وكنمشيو بهاد الوتيرة هادي حتى كنكملو الصف. والصف الثاني كنخدمو عادي السلاسل. هاد نص غرزة كنخدموها عادي، مكنبقاوش نديرو داك العين الطويلة، درناها في الاول صافي. باش نتسماو كنعاودو هاد السطر التحتاني هذا، هاد السطر الاولاني كنديرو فيه هادي، السطر الثاني غنخدمو نيشان العيون نص غرزة نيشان بلا هذا باش يجينا جوج صفوفة نص غرزة. عاد نديرو شي لون من هذا، عاد نخدمو نفس الخدمة هادي. إذن هذا دمي بريد، وهادو هادو نص غرزة نص غرزة نص غرزة. الأولانية كنحيدوها بوحدها، الثانية غتجينا هنا، ها هي الثالثة. إذا دوك اللي فيهم 3 الوسطانية كتجي هكذا. وانا نكمل الصف تنكملو، نتلاقاو من بعد ان شاء الله. إذن هنا كملت السطر كيجي هكا. الاخرانية راه جاني فيها حد 3 بغيد. دابا غنديرو السلسلة ندورو، نديرو السلسلة 40 وكندورو ونخدمو غرزة غرزة، يعني نص غرزة في نفس في كلشي. هادشي كنمشيو هكذا حتى الاخر، والحساب راه ضروري الا غلطتي الزويقه كتجي عوجه، كتردي البال. صافي كنمشي هكذا حتى كيكمل الصف ونبدلو اللون، نتلاقاو من بعد ان شاء الله. انا كملت الصف الثاني، يعني دابا درنا جوج ديال نص غرزه، جوج صفا نص غرزه، جوج صفا نص غرزه. دابا غنخدمو، حنا خدمنا جوج صفوفه، خدمنا الاول والثاني وخدمنا جوج صفوفه. دابا غنخدمو الصف اللي من موراهم، ولكن ملي غنبغيو نعاودو هادي غنعاودوها بالمقلوب. اذا شنو غنديرو هنا، شنو عندنا تحت من 1 2 3 ديال نص غرزه نص غرزه، كنديرو 3 نتاع بغيد، 3 بغيد اللي كنا كنخدمو هنا قبل. 1 2 3 ها هما هنا. اذا هنا في هاد 3 الاولين كنخدمو فيهم 3 بغيد، 1 2 الاولانيه كنديرو فيها 3 سلسله، يعني على حساب البغيد، وما كنعاودوش نخدمو فيها. دونك نديرو الاولانيه سلسله، نخدمو في الثانيه بغيد، في الثالثه بغيد، وفي اللي تبعها الرابعه غنخدمو فيها دومي بغيد في دومي بغيد، جوج ديال دومي بغيد غادي يجيونا فوق دومي بغيد نيت اللي عندنا. من بعد فوق من هاد لي 3 بغيد اللي كاينين هنا غنخدمو 3 ديال السلسله، 3 ميل، 3 ديال نص غرزه نص غرزه في نص غرزه في نص غرزه. وكنتبعو الا تبعنا نفس السيستم داكشي باش تكون مخصناش نغلطو في العيون.
غادي طيحي دائما في هاد لي 3 بغيد فوق من 3 ديال 3 ديال نص غرزه، وحده جوج 3 لي بغيت، وحده جوج 3، وكيجي بحال هكا الستيل ديالو مخالفين. اذا تبعوا معايا دابا نديروها في تريكو. اذا هنا فين سالينا، دونك هنا فين كنبداو، ها هي الاولانيه، الثانيه، الثالثه، هادو 3 ديال نص غرزه. اذا كناخذوا الاولانيه نديرو فيها 3 في السلسله، وحده جوج 3، هذا الطول ديال البغيد اللي غيكون عندنا، وكنديرو بغيد الثانيه، وكنديرو بغيد الثالثه، بغيد الثالثه. اذا هما 3 بغيد. دابا غادي نخدمو نص دمي بغيد، غادي يجوني هكذا دمي بغيد، دمي بغيد الثانيه. دابا ها هما لي 3 بغيد اللي طحنا فيهم في الاول، ها هما وحده جوج 3، هما هادو هما اللي غنديرو فيهم نص غرزه، نص غرزه الاولى، الثانيه، الثالثه. الا درتي حساب من الاول مقاد كطيح فيك مقاده مزيانه، الرشمه كتجي مقاده. اذا ها هي من بعد ملي كنديرو السلسله كنديرو الدومي بغيد، والدومي بغيد كيجيوني فوق دومي بغيد نيت اللي عندنا قبل، ها هما هي جوج. اذا ها الاولى، ها الثانيه، من بعد كنديرو 3 بغيد غيجيونا فوق ديال نص غرزه، ها هما نص غرزه، ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه. دونك حنا راه ملمين عندنا بهذا الخط. احنا غنديرو دابا بغيد كامل، وكنبقاو ماشيين بحال هكذا. احنا دابا طحنا هنا، اذا ها هي في نص غرزه طحنا في 3 بغيد، وهنايا في نص غرزه طحنا في 3 بغيد اللي هنا. وغنكمل الصف حتى نكملو، نتلاقاو من بعد ان شاء الله باش نعاودوه. كملت الصف بالبيج، ما قطعتش الخيط حيت غادي نعاود صف واحد اخر بحال درنا في الابيض، غنعاود صف واحد اخر باش يجينا هكا عريض. ومنين نسالي غادي نعاود بلوغونج نفس الطريقه في الغرزه الوسطانيه ديال نص غرزه، في العين الوسطانيه كنديروا فيها هذا الخط طويل، عاد كنعاودوا صف اخر، ومن بعد كنعاودوا نفس الديكور. هذه كتعاود هذا الباراغراف بالضبط كيتعاود جوج صفوف نتاع نص غرزه، وهادو فيهم لي بغيد والدمي بغيد، ومن بعد جوج صفوف نفسهم هاد الاولين، وهذه هي كتبقى تعاود. دونك انا غنكمل التريكو ديالي ونشوفوا فين غادي الزواقه اللي غندير فيه، حيت انا غندير فيه الوان. نتلاقاو من بعد في النهايه ان شاء الله. اذا هاد التريكو ديالنا من بعد ما كمل انا درت ليه الالوان، كنا بدينا هادو، درت ليه الالوان هادو كاع اللي شاطوا ليا ديال التريكويات القدام. دونك هذا كنت خدمه هنايا، هذا الجيلي كنت خدمه الرجال، هذا الناس كنخدمها للدري، والماغون والورانج وداكشي خدمتهم حتى للدري. اذا هذا غير الشيطان تاع التريكو ديال الالوانات اللي شاطت ليا، دوزتها كامله هنايا. البيض اللي كان شاط ليا بزاف هاد البلونكاسي مع لورانج ولا شاط لي بزاف، هو اللي درت له لاباز، هو اللي تاني التالي. بالنسبه للتريكو انا درت له السلسله شكل بحال جاكيت صغيره، درت له السلسله ديال العظم كيتحل كامل. وبالنسبه للعنق انا راه خدمته مسرح كامل، يعني خدمت الدوره كامله حتى لحد الباط كيف ما قلت لكم. وعاد من بعد بديت كنفصل بلاصه الكم، هانتوما خدمته كامل هكذا، ها هو يعني خدمته مسرح. هاد ملي وصلت للتركيز خدمت هذا بوحديتو وما نقصتش هنا كاع، لان هذا كنت باغا ندير له هكا ما نقصتوش.
وهنا بالنسبه للتركيز سهل، ما نقصتوش، خليته غادي نيشان، ما فصلتوش بحال التريكو الاخر. دونك خليت هذا نيشان وهذا نيشان. هنا هكذاك خدمته هكاك، والظهر خلاص بحالهم. غير هو انا هنا درت دوك المثلث اللي خدمنا في التريكو اللي قبل. نخدم القياس ديال هاد القنت، كندير سلسله لقياس هاد القنت، كنقص هنا جوج وجوج. انا غادا كنقص جوج، رجع كنقص جوج، حتى كتعطيك مثلث مستوي الساقين. هو اللي كان عندي انا هنايا. شفتوا انا درت لورانج. وبالنسبه للكمام خدمتهم، بديتهم من هنا بطبيعه الحال، بديتهم من هنايا كلشي. حتى خدمت هاد لورانج هو الاول، عاد خدمت انا عرض هكاك، ودرت ليه نفس اللون اللي كانوا اللي فيه باش الثالث. بطبيعه الحال كلشي بالحساب، لان هادي انا حتى حسبت شحال غيطلع لي في التركيز. هادي كتهز 10، دونك انا درت هنا 5 باش يجيني مقاد. يعني كيف ما شفتوا هنا الا دورتيه كامل كتلقاي هاد العين كامله جاتني فيها 5، ولكن كلشي بالحساب. حسبت بالستيلو شحال من عين كاينه. وبالنسبه للطربوش هو انا اختاريت هنا غير اللون بقاو لي بزاف، بقى لي من الماهون والازرق. هاد البلانكاس خلاص ولاو كانوا عندي موجودين، هما 3 نتاليهم. بالنسبه لي بونبون درت فيهم هذوك اللوينات. هاد الزرق ما بقاليش بزاف، هو البيج بقاو لي غير شويه، درت بهم هنا. دونك هنا كاع الالوان دخلتهم اللي في التريكو. ودرت هاد البونبون لاصق، مدرتش بحال الاخر فيه سلسله، دونك هذا درتو لاصق عليه. وخلاص هادشي اللي كاين. اللي بغات دير هاد الزواقه في التريكو هي كاينه في الانترنت، انا شفتهم دايرينها هاك واش زوينه في الحقيقه، ولكن خدامين على النيشان. اللي بغات ديرها خاصها ترد البال وتحسب، لان كلشي غادي بالحساب. باش هادو حنت هادو يقدروا يشمتوك في هاد الخط هذا، خصو يجي واحد تابع الاخر. الا ما حسبتيش يجيك مايل، ولا جاك مايل ما كتطلعش زواقه مقاده. دونك خاصهم يجيو بحال هكذا متابعين. اذا كان هذا هو التريكو ديالنا، والى ملتقى قريب ان شاء الله، وصفات جديده وتركويات اخرين ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اذا ها هو التريكو، جاكي بحال الجاكيطه صغيره ضربه بدر. وها هو طربوش. دور عندي حبيبه. اذا الى ملتقى قريب ان شاء الله.